انه المطرب الراحل. ايوه، شنو لك؟ شنو راح تغني بالمقبره يا مصطفى؟ انه المطرب بتو البتاوي. هلا، شو يا شو حبيبي حبسو، يلا يلا. يا المعازيم على صفحة، المعازيم على صفحة. يا اللي يحب العريس يقعد. يا حبايب العروس يقعدون على صفحة، سيجيهن العشاء. يا اللي يبطل هربه هنا يا ابو دفتر، يا ابو دفتر. يا حش الزلم، حش الزفافه، الزفافه. يا رحم الله والدي هل تهلهل، رحم الله والدي هل تهلهل. حبيبي يا وسيدي والليلة يلا. حبيبي يا وسيدي والليلة جبنا حبسوني. شو يا شو حبيبي حبسو، شو يا شو حبيبي، شو يا شو البطل خلصوه، شو يا شو حبيبي ديحوه، شو يا شو حبيبي سربتوه، شو يا شو. بس بس بس، ام العريس اللي جاية تتعب جو الشربايه، ام العريس اللي جاية. عبالك مصاص الدماء. وجبنا لك برده وما ملعوب بسرقيها، جبنا لك برده ما ملعوب بسرقيها. سلمان طفي القلوب، خليها يشع ويا الخوف، سلمان طفي القلوب. وجبناها وجبنا معها وياها، جبناها وجبنا معها وياها، جبناها. اسمع صوت السكاي وين الشاي. ونشكر من عبها وبوها، نشكر من قاعد اولاد طب بسوبرك شارعنا قصة، اولاد طب بسوبرك. واني؟ انت اولاد طب بحجلتك شارعنا ضيق، لا طب. يا ابو الصمون فرنك عيبه طوبالنا يا ابو الصمون. الله. يا سو حبيبي حبسو، زوج يا زوج، اني اكبر زوج. لك هي هاي هوسه هاي، لك لك لك، مو خربتوها للهوسات؟ وين هوسات قبيل؟ وين هوسات؟ سمعة سمعة صابر. خلنا سمعه، خلنا يلا. سمعه، خلنا سمعه. اسمع اسمع. ادرس وتعلم. اي والله. ها خذها. ماما ماما. ايش بيك؟ صار في ابو خريان.